اهلا بيكم النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض كوكيز او حاجه بين الكوكيز والكيك طعمها رهيب. هنعمل الووبي باي بالشوكولاته. هي يعني حاجه لذيذه جدا، مفيش كلام يوصف حلاوتها. لازم تجربوها. في بوله حطيت كوبايه وتلات ارباع كوبايه من الدقيق المنخول، عليهم نص كوبايه كاكاو خام منخول برضو، ومعلقه صغيره ونص بيكنج صودا، ونص معلقه بيكنج باودر، ونص معلقه ملح. قلبتهم وخليتهم على جنب، وبدأت أجهز للخليط بتاع الزبدة. حطيت نص كوباية من الزبدة الطرية، هضربها الأول قبل ما أضيف لها السكر عشان تبقى هشة. وحطيت عليها كوباية من السكر، حوالي تقريبا 200 جرام، والزبدة النص كوباية تقريبا في الوزن 113 جرام. هضربهم كويس قوي مع بعض، وبعد كده هضيف لهم بيضة كبيرة، وعليهم معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة، وهخلطهم كويس قوي لغاية لما الخليط يبقى هش وفلافي. وهنزل الخليط اللي على الجوانب واقلبه كويس. بعد كده هبتدي اضيف الخليط الجاف لخليط الزبدة بالتبادل مع كوباية من اللبن الرايب. اللبن الرايب لو مش متوفر، اللي هو الباتر ميلك، ممكن ان احنا نستبدله بحاجة تانية. هنجيب كوباية من لبن الحليب، بيكون بره التلاجة، يكون فاتر، وهنحط عليه معلقة كبيرة من الخل أو عصير الليمون ونقلبه كويس، ونخليه على جنب لمدة 10 دقايق أو ربع ساعة، ونقدر نستخدمه بعد كده في الخطوة ديت. هنبادل بقى بين خليط الجاف بتاع الدقيق والكاكاو مع اللبن الرايب بالتبادل، ومش عايزين نضرب كتير، يعني احنا هنعمل الخليط ده معاملة الكيك. فهنشيل بقى خلاص المضرب الكهرباء، ونبتدي نقلب بالسباتيولا لغاية لما نتأكد ان كل الدقيق وال اختلط حلو، واللبن الرايب، وكل الخليط بقى متجانس، وبيبقى قوامه تقيل شوية زي كده. بعد كده عشان نشكل الكوكيز، انا جبت كيس حلواني وحطيت فيه النازل دي المدورة، فتحتها مدورة. وتقدروا تشكلوا، يعني عندكم اختيارين في تشكيل الكوكيز، يا اما نستخدم كيس، مش شرط كيس حلواني، اي كيس، وهنعمل فيه فتحة من الطرف بتاعه، او ان احنا نستخدم مغرفة الايس كريم او معلقة الايس كريم، اللي هي الايس كريم سكوب. بتطلع لنا برضو كميات متساوية من الخليط، فتبقى الكوكيز في الاخر كلهم قد بعض. بس انا فضلت يعني استخدام كيس الحلواني. عبيت بقى كل الكمية في الكيس، وبعد كده هجيب الصاجة اللي هسوي فيها. يعني يفضل ان انتوا تدهنوها كويس زبدة، وبعدين تحطوا عليها الخليط بتاع الكيك. انا هنا حطيت جزء صغير من العجينة عشان ألزق عليها ورق الخبز. وبعد كده بدأت أشكل الكوكيز، ولازم نسيب مسافات يعني واسعة بينهم عشان هي في الفرن هتفرش شوية. فلازم نسيب مسافات كويسة بينهم. وبعد كده باخد ببل صباعي كده، طرف صباعي بالميه، واظبط السطح بتاع الكوكيز، بحيث يعني نشيل البوز ده بتاع الكوكيز اللي طالع ده. وانا برضو يعني حسيت ان الورق الزبدة ده نوعه برضو ما كانش حلو، فلزق شوية الكوكيز فيه. فاحتياطي برضو ممكن تدهنوا ورق الزبدة بزبدة قبل ما تحطوا عليه الكوكيز. وبعدين دخلتها فرن حرارته 180، وما بتاخدش وقت خالص، يعني بتاخد حوالي 10 دقايق 12 دقيقة. وبسكينة رفيعة كده بدأت أطلع الكوكيز من على الورق. هي لزقت شوية في الورق بس عشان نوع الورق يعني مش كويس. بعد كده هبتدي أجهز لخلطة الكريم تشيز أو الحشوة اللي هحشي بيها الكوكيز. تقدروا تحشوها حشوات كتير، لكن انا النهارده فضلت استخدام يعني بحب طعم كريمه الجبنه مع الكيك الشوكولاته. فحطيت 225 جرام من الكريمه تشيز او الجبنه الكريمي، استخدمت حوالي 10 مربعات من الجبنه المربعات. حطيت عليهم كوبايتين من السكر البودرة المنخولين،
وبعد كده هحط عليهم نص كوباية من الزبدة. انا حطيت الجبنة مع السكر الاول، لان لاحظت ان انا لما بخلط الجبنة مع السكر، الجبنة بتبقى كريمي، بتتحول يعني من قطع كده لكريمي. فلو حطينا عليها الزبدة الأول ما كانتش هتبقى، يعني هيبقى الزبدة فيها قطع من الجبنة وما كانتش هتبقى منسجمة كويس. بعد كده حطيت نص معلقة صغيرة من الملح ومعلقة فانيليا عشان أظبط الطعم. الملح بيعادل الحلاوة يعني بتاعت السكر، واضربهم كويس قوي. كل ما استمرينا في الخفق كل ما كان خليط الكريمة هش وخفيف. عملت نفس الحكاية، حطيته في كيس حلواني لنفس النوزل المدورة دي اللي فتحتها مدورة سادة، وهبتدي احشي الكوكيز. حطيت كل اتنين قد بعض فوق بعض كده، بس منظرهم طالعين تحفة يعني. هبتدي بقى احشي الكوكيز بتاعتي بالخليط بتاع الكريمة بتاعة الجبنة. ممكن كمان تستبدلوا خليط الكريمة بأي كريمة انتوا تحبوها أو آيس كريم. يعني احنا نطلع آيس كريم الفانيليا من الفريزر نسيبه شوية بره لما يبقى طري، وبعدين نحط تقريبا برضو سكوب من الآيس كريم بين كل 2 كوكيز، ونعملهم زي ساندويتش كده، ونرجع نحطهم في الفريزر، وبتبقى خطيرة بالآيس كريم كمان تحفة يعني. يعني اتمنى بجد ان انتوا لازم تجربوا وصفة النهاردة لانها طعمها خطير. هي شكلها صراحة مش بيعبر عن جمال طعمها، طعمها احلى بكتير من شكلها. خطيرة، شوكليتي فادجي، طرية من جوه، واللبن الرايب والبيكنج صودا والجبنة عاملين لها طعم يعني مميز، بيديها طعم خاص كده. فهي لذيذة جدا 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 يعني. فان شاء الله تكون وصفة النهاردة عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة واتبعوا وصفات الجاية، واشوفكم على خير المرة الجاية ان شاء الله.